ريد بول أشهر مشروبات الطاقة على مستوى العالم، أكيد سمعت عنها، شفتها في إعلان ما أو حتى جربتها بنفسك. طب هل تعرف إن لولا حاجة معينة عملها مؤسس ريد بول ما كنتش هتشوف ريد بول النهاردة بالقوة والشهرة دي؟ كمل الفيديو ده معايا وهحكي لك قصة تأسيس ريد بول وإزاي أنت شخصيا ممكن تستفيد منها. قصتنا بتبدأ مع تشاليو يوفيديا، رجل صيني فقير اتولد في عيلة بتبيع الفاكهة وبتربي الدواجن والبط، وهو كمان اشتغل في تربية البط مع أهله، وبسبب ضعف الماديات للعيلة اضطر انه يشتغل من سن صغير ويسيب التعليم، ده غير طبعا انه اشتغل كسواق اتوبيسات وبائع أدوية لحد ما سافر مع أهله لتايلاند، ودي بلد آسيوية جميلة في جنوب شرق آسيا. استغل تشاليو خبرته البسيطة في مجال الأدوية وعمل شركة صغيرة وسماها تي سي بي لمشروبات الطاقة، واللي كانت تعتبر منتج طبي وقتها لأنها كانت بتحتوي على فيتامينات وسكريات وكافيين وأحماض أمينية، واتشهر المنتج ده وقتها جدا بين العمال خاصة في آسيا. تشاليو كان شخص بيفكر خارج الصندوق، كان شخص مبدع، ما اكتفاش بعمل مشروب الطاقة اللي هو حاجة عادية، لا بدأ انه يفكر ازاي يضيف بعض الحاجات تخلي المنتج ده مميز، فبدأ انه يضيف نكهات تخلي المشروب طعمه احلى وتديله ميزة تنافسية. ده غير انه بدأ يدعم الرياضات القتالية زي المواي تاي وغيرهم علشان يبدأ انه ينشر المنتج بتاعه، ده غير اهتمامه بالصورة العامة للشركة، وده اللي خلاه يصمم اللوجو الجامد جدا بتاع ريد بول واللي بيعبر عن النشاط والقوة المفرطة، وده طبعا حاجة من الحاجات اللي بتساهم في التسويق لريد بول بشكل أساسي. في يوم من الأيام كان في راجل نمساوي اسمه ديتريك ماتشيدز، مش عارف بصراحة لو قلت اسم صح، بس المهم ان الراجل النمساوي ده قرا في احدى الجرايد عن مشروبات الطاقة اللي بيصنعها صاحبنا تشاليو في تايلاند، وصاحبنا النمساوي ده كان في الأربعين من عمره وقتها وما كانش ناجح قوي في حياته الدراسية، لكن كان ناجح في جوانب تانية من حياته هتتضح لنا واحنا بنكمل القصة دي. المهم سافر صاحبنا لتايلاند علشان يجرب المشروب الجديد اللي سمع عنه واللي انبهر بيه واللي ما كانش معروف قوي في اوروبا وقتها. عجبه المشروب جدا وبدأت دماغه تفكر ان مشروب زي ده لو دخل اوروبا هيكسر الدنيا. صاحبنا ده كان بيدرس في جامعة فيينا وكان بيدرس مجال التسويق والاقتصاد، فبدأ يستغل اللي اتعلمه في الجامعة وكمان شغله لأنه كان بيشتغل مدير للتسويق علشان يبدأ يدرس سوق مشروبات الطاقة في أوروبا. بدأ صاحبنا يشتغل على الموضوع جامد، اداله وقت ومجهود كبير جدا، كان بيفكر وبيخطط لحد ما رسم خطة واضحة لتسويق مشروبات الطاقة في أوروبا، وقرر ياخد خطوة خطيرة جدا في حياته. قرر انه يستقيل من شغله ويجمع كل الفلوس اللي حوشها على السنين اللي فاتت ويأسس شركة اللي هي ريد بول، وده ترجمة اسم الشركة التايلاندية اللي أسسها تشاليو قبله. وبالرغم ان كتير من الناس عرضوا صاحبنا وطريقة تفكيره واللي عمله، الا انه كان شايف رؤية مستقبلية ومستقبل ناجح للشركة اللي هيأسسها دي، وقرر انه يسعى ويبذل كل شيء يقدر عليه علشان يوصل ويحقق الرؤية دي. لكن الحلو ما بيكملش، مع الاسف صاحبنا الفلوس اللي هو كان محوشها ما كفتش خالص ان هو ينجح المشروع بتاعه. صاحبنا يسكت ويقفل ويرجع لوظيفته؟ لا ابدا، ما هو ده اللي بيعمله الانسان اللي عايز ينجح، بيسعى ويسعى لحد ما يحقق اللي هو نفسه فيه. بدأ ديدريك يدور على بعض رجال الاعمال علشان يقنعهم بالاستثمار في شركته، ما كانش الموضوع سهل خالص لحد ما قدر يقنع مستثمر معين انه يدخل كشريك معاه. كان كل واحد فيهم حصته 49% وبالتالي هتتبقى 2%، دي كانت للشركة الرئيسية اللي اسسها تشاليو في تايلاند. وطبعا الشركة دي اسمها ريد بول زي ما قلنا، وده ترجمة لاسم الشركة بتاعة تشاليو اللي هي التايلاندية. وبالرغم من المرحلة المتقدمة اللي وصل لها صاحبنا، إلا إنه فضل 3 سنين مش عارف يطلع تصريح إنتاج للمنتج ده في النمسا، وفضل الفترة دي كلها بيحاول يقنع السلطات بإن المشروب ده غير مضر بالصحة. وبعد معاناة كبيرة جدا في حل المشكلة دي، ظهرت له مشكلة تاني وهي عدم كفاية رأس المال للإنتاج الفعلي للمنتج، مشكلة بعد مشكلة، ومع ذلك ما استسلمش، فرجع تاني يدور على رجل أعمال أو رجال أعمال يستثمروا في شركته، ومحدش للأسف كان مصدق فكرته ولا مشجعها، خصوصا إنهم كان بيظنوا إن المشروب ده هيقتصر على الرياضيين بس، وبالتالي فرصة توسع ونجاح الشركة دي بيكون قليل جدا. ويشاء الله سبحانه وتعالى بعد سعي صاحبنا النمساوي ان رجل اعمال اسمه يوهانس يتصل بيه ويقرر يدعم المشروع. ممكن تظن ده حظ انه الشخص ده يكلمه، لكن في الحقيقة لو الشخص ده ما كانش مستعد، يعني صاحبنا النمساوي لو ما كانش مستعد وما كانش بيسعى، ما كانش الفرصة دي اصلا هتجيله، او حتى لو جاتله كان ممكن تضيع منه بسهولة. وبعد عدة شهور بالفعل بدأ ان هو
يعمل المصانع، والمصانع بتاعته بقت جاهزة وتم إنتاج أول منتج ليهم، وده بعد 5 سنين من التخطيط للمشروع. وبالرغم من المرحلة المميزة جدا اللي وصلوا ليها، طبعا قدروا ينتجوا المنتج والمصانع بتاعتهم بقت شغالة، إلا إنه للأسف الشركة ما كانتش لسه ناجحة بالشكل اللي هم نفسهم فيه، والسوق ما كانش ماشي بالشكل الكويس اللي هم حابينه. وطبعا المنافسة كانت شديدة جدا، لأن هم في الفترة دي كانوا بينافسوا شركات كبيرة زي كوكاكولا وبيبسي، شركات بميزانيات مهولة وقدرات منافسة صعبة جدا. وهنا يفكر صاحبنا المثابر خارج الصندوق، ويحط كل خبرته وعلمه ووقته في عمل خطة تسويقية محكمة تاخد شركة ريد بول إلى النجاح الكبير اللي ما زلت بتسمع عنه لحد النهاردة. وملخص الخطة دي كالتالي: أولا، استهداف الشباب بالحملات الدعائية، فكانت الدعاية للمشروب عن طريق لوحات إعلانية بيحطوها في أكتر الأماكن اللي الشباب بتتردد عليها زي النوادي والجامعات. رقم 2، رعاية الرياضات الخطرة والمشهورة زي سباقة السيارات فورميلا، كرة القدم، تسلق الجبال، القفز بالمظلات وغيرهم. وعلى فكرة لحد النهاردة ريد بول مازالت بتتبع نفس الاستراتيجية دي، ومازالت بتدعم مسابقات عالمية زي مثلا دعمها لمسابقة تشامبيونز اللي عملتها فالورانت المشهورة في أوروبا من حوالي عدة أشهر. 3، وهي حاجة أنت دايما بتشوفها وبتاخد بالك منها بالذات لما بتدخل سوبر ماركت يكون كبير، وهي إن ريد بول دايما بيكون ليها الثلاجة الخاصة بتاعتها أو حتى ركن خاص بيها، وده سيكولوجيا مفيد جدا لأنه بيخلي العميل يحس بتميز وتفرد المنتج ده، وبيعزل تفكيره خالص عن المشروبات المنافسة. بالرغم ان المشروبات التانية دي ممكن يكون طعمها احلى او سمعتها افضل او حتى ارخص، لكن الحتة دي او التركة دي بتخلي الشخص يفكر في ريد بول على انه حاجة مميزة، وبيخلي الرغبة عنده عالية في شراء المنتج ده. رابعا، تخصيص تلت الارباح اللي داخله للشركة للحملات الاعلانية، وده مهم جدا علشان دايما ريد بول يكون في اذهان الناس واسمها منتشر دايما بين الناس. وتظل شركة ريد بول في تطور مستمر وفي تصدر للمنافسة لحد النهاردة، بالرغم ان سن مثلا ديتريك هو 78 سنة، لكن طبعا الاستراتيجيات المميزة اللي حطها ما زالت لحد النهاردة شغالة وبتحقق نتائج ممتازة جدا لريد بول. اخيرا جينا للسؤال المهم جدا، وهو ايه اللي نستفيده من قصة ريد بول؟ احنا هنا عندنا شخصيتين: صاحبنا التايلاندي اللي كان فقير جدا ومع ذلك استعمل معرفته البسيطة في عمل شيء مميز، وصاحبنا النمساوي وده نستفيد منه باكتر من حاجة. اولا، اقتناص الفرص. صاحبنا ده شاف منتج ناجح في سوق تاني اللي هو مشروب الطاقة واللي نجح في تايلاند، وهنا شاف ان دي فرصة، وخاصة انه مش معروف في اوروبا، وقرر يستغل الفرصة دي لصالحه، وان هو يوظف كل شيء علشان يستغل حاجة زي كده وتكون سبب في نجاحه. فانت كمان خلي ذهنك حاضر واستغل الفرص صح في نفع الناس وتحقيق المكسب لنفسك. ثانيا، الايمان بالفكرة والسعي للوصول والاخذ بالاسباب. صاحبنا كان ممكن في كل تحدي بيواجهه انه يوقف سعي وما يكملش، يقول كفاية لحد هنا واني مش هكمل، لكن ده في الحقيقة سبيل الهزيمة، وأي شخص عايز ينجح مش هيستسلم بسهولة. ثالثا، إن المعوقات موجودة علشان نتغلب عليها ونتعلم منها، مش علشان توقفنا. فكر خارج الصندوق، استشير الناس اللي حواليك، واستمر في السعي وإن شاء الله هتوصل، وافتكر إن الله لا يضيع أجر المحسنين. أخيرا، الفيديو ده كان ضمن سلسلة نتعلم من العظماء والناجحين، سلسلة هدفنا منها إنك تتعلم من أشخاص أخدوا الطريق قبلك علشان تقدر تنجح وتتميز في حياتك بإذن الله. فتأكد إنك تشوف الفيديو السابق وتشترك في القناة علشان تتابع الفيديوهات الجاية، ولو في شخصية معينة بتحبها ونفسك إننا نتكلم عنها اكتبها لنا في التعليق. لو نفسك تتعلم تعمل فيديو وايت بورد احترافي زي اللي بتتفرج عليه ده، اشترك دلوقتي في كورس الوايت بورد والربح من الانترنت، واللي هتتعلم فيه ازاي تعمل فيديوهات وايت بورد احترافية وازاي تكسب على الانترنت من خلال المهارة دي. علشان تشترك ابعت لنا رسالة دلوقتي على صفحة تعلم اونلاين على الفيسبوك، او تقدر تنضم من خلال منصة يوديمي، والروابط هسيبها لك في وصف الفيديو.